هلو دكتور. هلو، ازيك؟ عامل ايه؟ ممكن اعرف التخصص بتاعك ايه؟ جلديه وتجميل. طب قولي يا دكتور، لو بشرتك بتتكلم حاسه ايه الحاجه اللي لازم تقولك عليها تعمليها كل يوم؟ اول حاجه لازم نعملها السان سكرين، طبعا اهم حاجه، يعني نصحى الصبح نحط السان سكرين، عشان دلوقتي كمان احنا بقينا كل السان سكرينز بقت تحمي مش بس من اشعه الشمس اليو في والانفراريد، كمان بتحمي من البلو لايت بتاع الموبايلز واللابتوبس والحاجات دي، ولقوا ان هي ليها فاكتور جامد قوي في الايجنج، في التجاعيد والعجز والحاجات دي. دكتور، الفلورز عندنا بيسالوا اسئله كتير، ففي حد سال سؤاله بيقول لو عندي سواد حوالين البق اعمل ايه؟ نقول اسبابه الاول. اولا الحاجات اللي بتعمل التهاب زي معجون السنان، لو اتساب فتره يعني لازم يتغسل كويس قوي، ما يتسابش حوالين البق. الحاجات الاسيدك مع الشمس زي مثلا عصير البرتقال، الفاكهه بانواعها كلها مع الشمس بالذات في الصيف. ناس كمان عارف بتاكل اللي هي ام الخلول والحاجات دي بقى عليها ليمون وتقوم سايباها، بيجوا عندهم بقعه كبيره جدا حوالين البق. حد جالك العياده وعايز تقول له انت عملت في بشرتك عامله سودا خربت بشرتك، ايه العمله دي بقى؟ الميكسات الطبيعيه اللي بيجيبوها من على السوشيال ميديا. طب عمرك انفعلتي على مريض في العياده؟ فعلتي تقولي يخرب بيتك انت عملت ايه؟ لا مش هنفعل. صدمه قابلتك في العياده خالص استغربتي ايه ده؟ بتصدم على طول، يعني ده العادي. اكتر حاجه صدمتك؟ اصلا شخصيه بتتصدم، هو بيتصدم ويعدي، يعني هو دي من المهارات بتاعت الطبيب يعني. طب قولي لي حاله جت وصدمتك فعلا، حاله جات لك عامله ازاي؟ حاله حقنا 9 سرنجات فيلر في وشها وجايه تكسرهم، مش عندي، ما كانش حقناهم عندي، حقناهم بره في دوله تانية خالص، وحقناهم هنا، دي حتتين ما بيتحقنوش، كان شكلها غريب جدا، وانا عاده ما بحبش اتدخل في شغل حد، يعني حد عمل شغل تاني بره، هي مش مصريه، وقعدت تقول لي جوزي هيطلقني وحاجات كده، فصعبت عليا وكسرناه الحمد لله. دكتور دينا شكرا ليك. ميرسي قوي، ميرسي.